السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غدوزو معايا لا روتين ديال لا كوزين ديال النهار كامل. غنبداو ان شاء الله بالفطور. اليوم نصاوبو ان شاء الله واحد الحويشات اللي غنحتاجو فيهم هنايا السميده ديالنا، يعني القياس اللي بغيتو اللي غتصاوبو به السميده. غنحتاجو غنديو معاها زيت العود، غنديو معاها هنايا نص ديال الخميره ديال الحلوه، هنايا واحد شويه د الخميره ديال العجينه، هنايا مليحه، وهنايا غنجمعها بالحليب دافي. يعني سا ديبون السميده واش غتشرب بزاف ولا لا، سينو تقدروا تعوضوا الحليب دافي بالماء دافي. غنبداو بالسميده ديالنا، غنديروا معاها هنايا ديك النص خماره اللي قلت لكم عندنا. انا ديجا عندي خماره كبيره، غندير غير 4 ديالها. ابخي غنضيف واحد شويه ديال الخميره ديال العجينه، غير واحد شويه، غير قريصه كما كتشوفونا، غير قريصه. غندير مليحه غير القياس، بخي نخلطهم مزيان ونزيد عليهم زيت العود ديالي. القياس اللي يدخل الزيت يدخل مع السميده، تولي لنا السميده مبسبسه مزيان، كنحسوا بان فيها الزيت. بسبسات لينا مزيان، كتجي بحال هكا صافي. غنضيفو عليها هاد الحليب ديالنا، هنايا تقريبا دارت كاس دفيتو. صافي غنجمعوهم هكا بيسكو دافي. شوفوا غدا كيشرب لينا. هادي الخليط ديالنا غيكون جاي شويه، غنخليوه يشرب صافي ونبداو نطيبوه. تشرب لينا شويه هذيك السميده، غندير واحد المعلقه باش ولا ندير ان شاء الله اتاي، ونقطع غير الخياط ونديرو. باش يطلق لنا على خاطو، ابخي نطيبو دغيا الحاشا ديالنا. شويه السميده بيسكو المقلاتنا ديجا سخونه، درناها لها باش نبداو نخدمو الحاشا ديالنا. كتشوفوا هنايا ها هي السميده ديالنا شربات لنا ديك الحليب كامل اللي درنا. دابا غنبداو نخدموها. غنشدو هنايا كره شي كما كتبان لكم دات، نشدو هنايا كره صافي، ونحطها نيشان في المقله ونعاود نقرصها. نعاودها تاني. هاهي الكره ديالنا، نزيد شويه بنقلب فيها شويه، تجيب السميده كتجي شاربه مزيان صافي. بخي نبدا نقرص فيها هنايا. نعاود نمشي نديرلها تاني هكا ونقرصها.
الحشوة ديالي اللي كبسة هي غطيب من جهه وحده. ابخي غنقلبوها ونطيبوها من الجهه الاخرى. ومن ما كطيب لينا شويه كنرشو على الجهه الفوقانيه شويه ديال السميده باش ملي نجيو نقلبوها تكون ديجا فيها السميده. الحشوه ديالنا ملي بعد طابت لينا من جهه وحده انا كنطيبها مزيان كنبغيها تكون ديما محمره صافي. طيب نطيبها من الجهه الاخرى صافي نكمل السميده اللي عندي كامله تطيب ليا كلشي. الريزولطا ديال الحشا ديالنا اللي صاوب كتجي الشيشه انايا كنديرها رقيقه مي على حسب كل واحد فيكم واش كيبغيها غليظه ولا رقيقه يدير السمك ديالها. بالنسبه للغدا ان شاء الله غنديرو غير اون سالاد جاردينيير كبيره غنحتاجو فيها الخضره اللي عندنا. يعني راكم عارفين لا سالاد جاردينيير اي خضره عندكم غديروها. هنايا غندير بطاطا غندير كاع غنسوطيها غندير خيزو ماديشا غندير تاني هذا خيار غندير معهم بابا. هنايا البابا ديجا كناخذها هنايا طيبه يعني هي كنقطعها يعني يمكن لكم تستعملوا البابا الاخرى. هنايا الخس وابخي غندير معاهم اللوبيا كونسيرف حيت ما عنديش اللوبيا الاخرى وهادو بور لا بات. بالنسبه لاباط غندير هاد لي بابيون هما اللي غندير بهم لاباط ديالي. الماء يعني يطيب درت معاه قياسه ديال الملحه وزيت العود. من بعد ما طاب هنايا غنزيد عليه ديك الكونتيتي ديال الباط اللي بغيت نطيب صافي. غندير ليها تقريبا واحد 6 مينوت صافي ونحيدها حيت دغيا غطيب ليا. ابري غنكمل الخضره ديالي. هنايا غنبدا نقطع ديك البطاطا ديالي نسلقها يعني غنقطعها دي يعني بدي بتي كاري ابخي نسلقها. سينو الا عندكم ديك لاباي ديال هذا اللي كتبخر وفيها لي زيتاجا غديروا كلشي في دقه واحده وغيطيب دغيا. الكاروت ديالنا هنايا غنقطعوهم سوا دي بتي دي فحال البطاطا سوا غنديرهم دي رون يعني دوار. كاع كتكون كاع خضره كتكون فراجيل ما غنسلقهاش مي غادي غير نسوطيها في المقله مي حتى هي غنقطع دي حتى هي حيت هذا جو بريفير ديما نقطع دي كنقطع دواوا في الدواوا باغفوا لا طابت بزاف غادي تهرس ليا بداكشي. ديالي والخيزو اللي قطعت حطيتهم يتسلقوا هنايا على خاطرهم
ونكملوا لي بات لي طابوا لينا، غنديرو معاهم ديك الجبانه ولا المايز ديالهم. ابخي نقطعوا لي زوطخ سالاد. الخيار ديالنا ومطيشه ديالنا غنقطعوهم دي بتي دي، وفي لاصال ما غنديرش لهم لقام، يعني كنخليهم ناتورال. قلت لكم داير كنشريها هكا واجده، كناخذها من كارفور ولا من لي زوطخ ماغازان بحال الاش ماركت. سينو تقدروا تعوضوها بالبابا ديالكم العاديه. هنايا عندنا سي بلو فاسيل يعني بلا ما طيبها. حتى هي هاد البابا غنقطعها دي وندير معاها ابخي لقام. القاعه غنصوتيها بواحد شويه ديال زيت العود صافي، ندير معاه واحد شويه ديال المليحه وشويه البزار، ونخليها حتى الاخر ونزيد عليها شويه ديال الزعتر. هنايا ندير معاه واحد شويه ديال الملحه، ابخي واحد شويه عيش قيصه ديال البزار صافي ونخليه. هاهي هنايا القاعه ديالنا صافي هاهي بدات كتهزل لينا، بدات كطيب لينا، غنخليوها شويه صافي ونحيدوه. اللوبيا ديالنا هي اللي بقات لينا في الكيال، هي ديجا طايبه حيت كونسيرف، غندير لها شويه زيت الزيتيه صافي، ندير عليها واحد قبيصه ديال الملحه، ندير لها الكمون، يعني كتعجبني اللوبيا بالكمون صافي، ونخليها توطى مزيان صافي. كما درنا القاعه صافي نحيدوها. هاهي اللوبيا ديالنا هنايا دغيا توطات لينا، يعني البخون با بوكو طون. الصوص اللي غندير في هاد لي سالاد ديالي، غندير معاهم هنايا واحد 2 كويير ديال الموطار، ندير معاهم واحد شويه زيت العود وشويه البزار. الملحه ما نديرهاش حيت ديجا لا موطار كتكون مالحه. ابخي غنخففها بواحد شويه ديال الماء.
ديال لا سالاد ديالنا كما كتشوفوا هنايا. كتجي اون سالاد مشكله، يعني ديروا فيها نابورط كي ليغوم اللي عندكم، تزيدوا عليها فروماج، تزيدوا عليها البيض مسلوق، تزيدوا عليها اللي بغيتو. اوليو د البات تقدروا ديروا لو ري، تقدروا ديروا ديك لي ايبلي، تقدروا ديروا لي يعني اللي موجود عندكم في الدار. انا جاي اليوم باش نديها اون سالاد لايت، يعني ماشي ترو شارجي بديك لي شاركوتري ايتترا. الفيديو ديال اليوم يكون يعجبكم، نتسنى التعاليق ديالكم، ما تنساوش تابوناو. السلام عليكم.